التشمة أكلة تركمانية مليانة لذاذة، تتحضر بفصل الصيف بالبيتنجان والخيار الكبار. جربوها، متأكدة راح تعجبكم. نحتاج كوبين تمن قصير الحبة أو تمن طويل بكيفكم. حطيت عليه كرفس وسلقت اللحم وحطيت دهن خيام أو سمنة خيام تجنن. نديره على المواد ونضيف الفلفل الأسود والملح فقط، ماكو أي بهارات ثانية. للمرقة نحتاج سمنة ومعجون طماطة خيام، فلفل أسود وملح وشوية لامندوزي ولب الخيار. نحشي الخيار بهذا الشكل ونخيطها وحدة وحدة مثل الجيبايات، وبعدين ندير على المي أو المرقة ونسلقها تقريبا ساعة كاملة، وهاي هي النتيجة النهائية. أتمنى تجربوها، متأكدة راح تعجبكم، وعلينا وعليكم بألف عافية.